Salut mes amis, j'espère que vous allez bien. Je suis Khanish Siham, étudiante L2, section D, génétique, groupe 4. حبيت نتقاسم معكم هاد لي بتي ريزومي اللي درتهم بيان سور ماشي دياولي باش ما نكذبش على روحي وما نكذبش عليكم. لي ريزومي هادو دابري واش كنت نكتب من عند البروف وشويه من شويه دي انفورماسيون من الكتاب شويه من هيك قدرت ندير هاد لي ريزومي و رحت نجوز بهم لي دو انتروغاسيون. بون هاد لا بارتي تاع الانتروغاسيون دوزيام كيما قلت لكم لا بلوبار فينا راهم يجوزوا ديجا لا بروميير انتروغاسيون في ميكروبيولوجي وراح يجوزوا لا دوزيام انتروغاسيون وكاين اللي راهم حاصلين سورتو في الكرواسونس بكتيريان فيو كو فيها قوانين وشويه راهم يتلفوا. انا ما نكذبش على ربي وحده كانوا يتلفوا لي من الاول مي الحمد لله قدرت نجمعهم في هكذا ريزومي قدرت نحفظهم ودخلت نجوز. ما على باليش دوكا الخدمه كيفاش راح تخرج ولا الريزولت كيفاش راح تكون. مي الحمد لله حسيت روحي بلي درت خدمه مليحه وقلت بوركوا با ما نقاسمهاش معاكم ونلحق لكم لانفورماسيون كيما انا لحقت لي. حاجه واحده اخرى ما تواخذونيش اذا لقيتو كاش فوت بالك في الكتيبه ولا في لا برونونسياسيون ولا ما على باليش. المهم اذا لقيتو كاش فوت انا راني ايتيديونت كيما نتوما اعذروني وصحوا لي بوليمو في لي كومونتير وماذا بيا رانا نستفادوا كامل كيف ونبداو. لي 3 تي بي لي نورمالمون قالوا لنا يطيحوا ولا لا بلوبار تاع لي بروف ولا خليني نهضر على البروف ديالي اللي قالت لنا يطيحوا هما لا تكنيك دونسونونسمون. هما جينيرالمون كيما البروف تاعنا في الانتيرو اليوم ما دارتها لناش مي بون بالك كاين دي بروف قالوا لهم طيحي لكم ولا وماشي لا بارتي تاع التي بي بيان سور راح نديروا لا بارتي تيوريك نهضروا برك هكا خفيف ظريف واش فيه لونسونونسمون. هذا ما كان باش تدو اون ايدي هي جينيرالمون نسحقوه احنا هضروا من بعد على كرواسونس بكتيريان وبيان سور هذوك لي لوا اللي راح يكونوا فيها راح نحلوا لي 4 اكزرسيس تاع تي دي. بون هو تي دي لي 4 اكزرسيس اللي درناهم في التي بي ما راحش نزيدوا عليهم وراح نديروا بيان سور لي زامان ميكروسكوبيك ابري كولوراسيون بيان سور اللي راح يكون فيه كولوراسيون سامبل ودوبل كولوراسيون ولا كيما حنا نقولها كولوراسيون 2 غرام. بون هاد لا فيديو هاوليك واش راح يكون فيها. بيان راح نبداو بالتي دي نيميرو 4 اللي هو لي تكنيك دونسونونسمون. لي تكنيك دونسونونسمون هادو هو بوكو بلوس درناه في التي بي مي راح نعاودوه شويه في التي دي كابل طيح لنا كاش حاجه بالك تقول لنا عرفوا لي ما باليش انا لي زولمون ولا او ما يكون عندنا اون ايدي. هاد العفايس ما رانيش نقول لكم تحفظوهم بار كور معناتها لي مو هادو تحفظوهم بار كور. انا وحده تقدروا تدوا لي مو كلي وانتم ديروا فورمولاسيون لا فراز ديالكم. المهم تكون عندكم المو كلي وتكون عندكم ايدي هذاك لو مو اللي كابابل تعطيه لكم وتقول لكم كاسكو سا فو دير سو مو ولا هاد الحاجه. في التكنيك دونسونونسمون دوك بزاف يقولوا لي ما نسحقوش اونسونونسمون ما نسحقوهش يا ودوه ليكم تسحقوه منا وجاي او موان كي كاش واحد يهضر لكم على هذه لا تكنيك هذه تكونوا تعرفوا. قلنا نبداو انتروداكسيون في هاد لا تكنيك. عندنا دو مو لازم نعرفوا شنو هما اللي هما اسيبسي وسيبسي. اسيبسي معناتها ان ميليو ستيريل معناتها ستيريل ما فيهش لي بكتيري. هذا هو واش معناتها ابسونس دي ميكرو اورغانيزم. هو جينيرالمون ماشي دي بكتيري برك يقدروا يكونوا دي فيروس المهم يكون ان ميكرو اورغانيزم. او سيبسي هو الكونترير ديالها معناتها نون ستيريل معناتها كيكون عندك ان ميليو نون ستيريل معناتها ابسون او بريزونس بلوتو دي ميكرو اورغانيزم. هذا ما كانش حاب يقول اسيبسي وسيبسي. عندنا لي زولمون. وشنو هو لي زولمون؟ لي زولمون بالعربيه حنا نقولوا العزل. لي زولمون سي لا سيباراسيون دي ميكرو اورغانيزم معناتها عندك ان ميكرو اورغانيزم ولا عندك اون كولوني دي ميكرو اورغانيزم مخلطين ما على بالك شنو هما ما على بالك ما تقدرش تفرق بين لي بكتيري ولا لي ميكرو اورغانيزم اللي عندك انت دير لهم ان ايزولمون محسوب تفرقهم. سي لا سيباراسيون دي ميكرو اورغانيزم pour l'étude soit morphologique bien sûr ولا le contrôle des cultures معناتها يا نشوفوهم par microscope ونشوفوا la morphologie ديالهم ولا باش نعزلوا لي كولتور اللي يكونوا عندنا. ومن بعد نروحوا لونسونونسمون. لونسونونسمون هو الصح. واش معناتها لونسونونسمون؟ لونسونونسمون لو فات دو باسي هذاك لو فيل دونسونونسمون sur un milieu gélosé في une boîte de pétri.
معناتها هذيك لو فات باش نديرو هكذايا، هذاك هو واش معناتها اونسونونسمون. هاد لا تكنيك هو هنايا واش قال لك في التعريف ديالها، قال لك لو جيست دو ميتر ان جيرم دون ان ميليو دو كولتور ستيريل. معناتها لو فات تاع تحكم ان جيرم تاع ان ميكرو اورغانيزم وتحطه في ان ميليو ستيريل اللي ما كانش عندك دي ميكرو اورغانيزم، هذيك كيما نقولوا الحركه اللي ديرها، هذاك هو واش معناتها اونسونونسمون. هي اون جينيرال قلنا نديروها بان فيل دونسونونسمون. صافي كنحفظوا هذا سي لو جيست دو ميتر دي جيرم دون ان ميليو دو كولتور ستيريل. هاوليك واش راهم مكتوب هنايا. دوكا نروحوا نشوفوا واش معناتها لو ريبيكاج. لو ريبيكاج سي لا ترانسبلانتاسيون d'une culture pure dans un milieu de culture neuf. معناتها يكون عندك un milieu de culture par exemple نقولوها بليك في un tube. لو فات اللي تبلونجي الاخر تاعك ما على باليش انا بيبيت باستور ولا اي عفسه تبلونجي لا كولتور ديالك باغ اكزومبل هاوليك مع هنا لو فات باش تبلونجي لا كولتور ديالك تحطها هنايا، هذاك هو واسمها نسموه لو ريبيكاج. سي لا ترانسبلانتاسيون دون كولتور بور. معناتها كولتور تاعك تكون بور على بالك واش فيها لي بكتيري، تحطها في ان ميليو دو كولتور. ما يهمنيش انا الميليو دو كولتور سواء يكون ليكيد سوليد ما على باليش، انا المهم لي ميليو دو كولتور اللي قريناهم. كي نروحوا لونسونونسمون، كي نروحوا قبل ما نديروا لونسونونسمون، قبل ما نديروا هذاك الجست فوق الوسمو ديالنا، فوق لا بواط دو بيتري ديالنا، عندنا اول حاجه لازم نديروها لا بروميير دي شوز، لازم نديروا ان كولاج دو ميليو جيلوزي دون اون بواط دو بيتري. معناتها لازم نجيبوا بواط دو بيتري ديالنا، هذيك لا بواط دو بيتري لازم تكون ستيريل. محسوب احنا اذا كانت من بلاستيك لازم تكون مغطيه كيما نجيبوها كيما نشروها، واذا كانت بزجاج لازم نديروها في اوتوكلافاج ولا فوق باستور ولا، المهم لازم تكون ستيريل وما لازمش نحلوها باسكو هي فيها دو بارتي، هذيك البارتي اللي تنحى والبارتي التحتانيه لازم تكون ستيريل. وقتاش نحلوها ابوبري 30 سنتيمتر من الباك بنزين، مور ما نشعلوا الفلام تاعنا قدام الباك بنزين هكذا باش ما توليش كما نقولوا ما يطيحوش فيها دي ميكرو اورغانيزم، نكونوا سور بلي ما عندنا حتى ميكرو اورغانيزم في البواط دو بيتري ديالنا. دوزيام دي شوز كما قلنا هنا كولاج دو ميليو جيلوزي. معناتها حنا عندنا ان ميليو جيلوزي كما قالت لنا البروف، نحوه ان بان ماري ولا سا ديبون باش كنا ذوبنا هذاك الميليو جيلوزي، يكون عندنا دايب ابوبري يكون واحد 40 دوغري، نستناوه كي نحوه ويكون سخون نستناوه يبرد ابوبري واحد حتى يولي نقدروا نشدوه تقدروا تشدوا بيدك. درناه نورمالمون في تي بي وورات لكم البروف حتى تقدروا تشدوه في يدكم. واش نديروا قدام الوسمو قدام الباك بنزين نحلوا لا بواط دو بيتري ديالنا ونفرغوا هذاك الميليو جيلوزي اللي يكون عندنا ليكيد، نفرغوه داخل البواط دو بيتري ونغلقوه ونقعدوا قدام الباك بنزين. هاد لوبيراسيون اللي نحكي عليها كاع قدام الباك بنزين باش ما يدنا لنا حتى ميكرو اورغانيزم. دوزيام دي شوز عندنا ندخلوا في لي ريغل جينيرال دو لونسونونسمون. لونسونونسمون هذاك شغل يحبوا يزيدوا فيها شويه، يحبوا يبدعوا فيها على حسب واش يساعدهم. بون حنا نقولوا يزيدوا فيها ما يسحقوا في والو، مي هذه سي لا باز، كل حاجه وين نوتيليزيوها. عندنا تكنيك دونسونونسمون. واش عندنا اونسونونسمون بار ستري او بار ايبويزمون سور لو جيلوز. معناتها هذاك الجيلوز يولي جيلوز يولي شغل عفسه كيما الفلان هكا، هذاك الميليو هذاك جيلوزي. حنا راح نديرو لونسونونسمون على هذاك الميليو. واش نديرو عندنا اما سور ان ميليو سوليديفيي انكليني اون توب ا ايسي. معناتها هذاك الميليو جيلوزي اما نحطوه في بواط دو بيتري ولا نحطوه في ان توب، نحطوه مثلا توب هكذا ونتكوه على كاش حاجه باش يدير لنا هذيك لانكلينيزون، تما نقدروا نحطوا لا كولتور تاعنا اللي رانا حابين نوتيليزيوها ولا رانا حابين نشوفوها ولا نكونسيرفيوها. بالك معناتها نحطوه في اميليو سوليديفيي انكليني en tube à essai. Bien sûr, يكون عندنا في tube à essai. Deuxièmement, عندنا sur un milieu solidifié en boîte de pétri. Bien sûr, حنا beaucoup plus نستعملوا boîte de pétri ou surtout في 3 secteurs ou 4 secteurs.
عندنا هذيك لا بواط دو بيتري سا ديبون لوتيليزاسيون. دوك حنايا كيكون عندنا بواط بيتري تاعنا ماش نديرو كولتور وحده ونحطوها هنايا ونستناوها وخلاص، ومن بعد لا كولتور الجايه كيف كيف ولا لا باكتيريا الجايه كيف كيف، وهكذا صافي كنولوا رانا نبدروا. واش نديروا هما يقسموا واسمو لا بواط دو بيتري سا ديبون لوتيليزاسيون شحال. اذا كان انكومبرومون راح تقسموها على 4 سيكتور، ولا كان عندك لي باكتيري شويه بارابور par rapport aux 4 secteurs, dire 3 secteurs. عندنا isolement par épuisement sur 3 secteurs ou cadrans. معناتها imaginons que هذه هي la boîte de pétri ديالنا. حنا واش نديرو؟ نحكموا لو فون تاع لا بواط دو بيتري. بيان سور راح نكونوا غطيناها ورانا نخدموا هادو كامل، رانا نخدموا قدام الباك بنزين. نقلبوا لا بواط دو بيتري ديالنا، سوبوزون كو هذه راهي مقلوبه، نقسموها هكذا على 3 سيكتور. لو بروميير سيكتور، لو دوزيام سيكتور اي لو تروازيام سيكتور. لا بواط دو بيتري دوزيام مور ما درنا لها الميليو جيلوزي بيان سور ولا قبل، سا ديبون هذه كيما تحبوا. نقسموها تانيك على 4. D'où vient le nom 4 secteurs ou 3 secteurs. نقسمو 1 2 3 4. راني قسمتها. ومن بعد نجي نروح لا تكنيك تاع 3 سيكتور. 3 سيكتور من نبداو من الميليو. بيان سور مور ما نكونوا هذيك الفيل دونسونونسمون جوزناه يكون ستيريل، جوزناه على الفلومباج، فلومبيناه بيان سور وسنيناه يبرد. نرفدوا لا كولتور اللي تكون عندنا، نحطوه هنايا تقريبا في الميليو، ونبداو بالعقل ما نزيروش، باسكو كنشوفوا بلي كي نزيروا هذاك الميليو جيلوزي يهبط شغل يتكرر. ما حابينو يقعد شباب ما يتكررش، معناتها نجوزو برك اللي راني نكتبو ونروحوا من الطرف للطرف. قالتنا البروف لازم كلي تسمعوا هذاك الصوت تاع الفيل دونسونونسمون كي يضرب في لي بور ولا لي باروا تاع البواط دو بيتري. هكذا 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 حتى نلحقوا. من بعد دوزيامون حنا ما راحش تساعدنا هكذا، لازم لا بواط دو بيتري. تخيلوا غير هذه لا بواط بيتري، انا حندور كامل الورقه. لا بواط دو بيتري تاعك ما تكون شدتها هكذا، ندير هكذا ومن بعد ندورها شويه كيما راهي هنا، ونجيب من هاد الاخر بيان سور فلومبيت، درت فلومباج، معناتها ما كانش دي باكتيري في الفيل دونسونونسمون ديالي. نجيب من هاد لو سيكتور 1 ونروح لو سيكتور 2، ومن بعد نزيد نقلب لا بواط دو بيتري ديالي ونجيب من لو سيكتور 2 حتى لو سيكتور 3. معناتها لي باكتيري لي انايا ديسباتشيتهم لهنا، نزيد نجيب منهم ونديسباتشيهم هنا، و او ميم طون نزيد نجيب من هاد لا بارتي 2 نديسباتشيهم في لا بارتي 3. معناتها لا كونسونطراسيون دي باكتيري في لا بروميير بارتي راح تكون كبيره على لا كونسونطراسيون دي باكتيري في لا دوزيام بارتي، فيو كو جبنا منها هذوك لي باكتيري، ولا كونسونطراسيون تاع ولا كونسونطراسيون دي باكتيري في الدوزيام سيكتور ولا دوزيام بارتي راح تكون بيان سور كتر من لا تروازيام بارتي، فيو كو جبنا من 1 ل 2 من 2 دينا ل 3. 4 سيكتور سي لا ميم شوز، ولا كيف نديرو لا بروميير دي شوز كيف هاي ليك ندير هكذا. ومن بعد نقلب لا بواط دو بيتري ديالي، نجيب منا نجي ندير لهنا في الوسط، ونجيب منا ونهبط هكذا. معناتها من هاد لا بارتي نجيب لهنا، نزيد نقلب ونروح لو ميليو ونضرب هكذا. بيان سور قلت لكم ما تكرازيوش بزاف سينو الميليو دو كولتور تاعكم يروح، بس قلت لكم هو راهم بزاف طري كيما الفلون جينيرالمون. هذا هو واش عندنا في تكنيك دونسونونسمون، هو خفيف وظريف جوزناه هكذايا باش تكون عندنا اون ايدي برك. دوكا راح نروحوا للتي بي نيميرو 5 ولا لا دوزيام بارتي من لا فيديو ديالنا اللي هي لا كرواسونس بكتيريان. معناتها لي باكتيري هادو كيفاش تصرى لهم كرواسونس. نروحوا نقراو شويه دي زانفورماسيون باش نديهم معنا بعدا ساهل. هنا قالوا لنا بلي chez les micro-organismes c'est وشنو هي la croissance, c'est la multiplication par scissiparité ou par bourgeonnement
conduit à une augmentation du nombre de cellules. معناتها le fait اللي تكون عندك une bactérie وتولي عندك deux bactéries ولا 3 ولا 4 ولا ça dépend، هذاك نسموها croissance bactérienne. معناتها la bactérie تاعك هذه elle se divise، راهي تديفيزا، هذيك نسموها croissance. هنا قالنا la croissance chez les micro-organismes est limitée à cause de la pauvreté des nutriments ou là le pH, il devient plus acide à cause des clous. قال لك هنايا باللي اون بكتيري تحتاج يكون البي اتش تاعها يكون بيان يتوالم معاها، ويحتاج اوسي تحتاج اوسي لا بكتيري دو نوتريمون. معناتها اذا هاد العفايس تحتاج لو بيان سور، تحتاج الكربون لازوت، هادو كامل يدخلوا في اون كرواسونس باش لا بكتيري تاعك دير لا بكتيري ديالنا ديرنا اون كرواسونس ولا درنا ديفيزيون. اذا واحد من هاد لي كونديسيون يروح ولا ينقص، بيان سور لا بكتيري ديالنا سوا ينقص الكرواسونس تاعها تنقص، ولا ديفيزيون تاعها ينقص، ديفيزيون تاعها تنقص بيان سور، ولا راح تحبس كومبليتمون. احنا ما نطولوش كامل مع هاد الخرطي، نروحوا ندخلوا ديريكتومون لي لوا اللي يكونوا عندنا في لا كرواسونس بكتيريان. هاد لي لوا فات اتونسيون سيل فو بلاي، لازم تحفظوهم. ما عندكش شغل حاجه كبيره ولا شحال عندنا 8 وتريشيت زوج اللي سقتهم، عندنا 9 باش نكونوا هكذا باين من النهار الاول. هادو يتحفظوا باسكو حنا البروف واش تعطي لك ديريكت، تقول لك احسب لي هذيك الحاجه، وانت يا ابليكاسيون نوميريك طبق ديريكت. معناتها ما تكونش حافظ راح ليك ليكزو كيما حنايا درتنا ليكزو الاخر على لي لوا هذوما. معناتها احفظوا ليكزارسيس بلوتو، احفظوا لي لوا هذوما، يتحفظوا هكذا كيما راه. نروحوا لوا الاولى اللي هما على بالك لي لوا سهلين، احنا برك ما كناش نعرفوهم ولا ما كناش مورغانيزينهم. برك عندنا لوا الاول اللي هو او، هو لو تو دو كرواسونس. معناتها شحال عندك لو كرواسونس هذا، اسك راهو طالع، اسك راهو هابط، اسك لا بكتيري راهي تديفيزا بزاف ولا شويه. هاد لو تو دو كرواسونس وشنو هو لو نومبر دو ديفيزيون على لو طون. دونك الا كان عندك لو نومبر دو ديفيزيون بزاف ولو طون صغير، معناتها لو طون دو كرواسونس راح يطلع، معناتها هاد لا بكتيري راهي اكتيف. معناتها حفظوا لي هذا لو نومبر دو ديفيزيون على لو طون ديالك، هذا هو لو تو دو كرواسونس. نروحوا لو طون دو جينيراسيون. عندك اون جينيراسيون باغ اكزومبل ملي تكون لا بكتيري الاولى، من بعد دوزيام حتى يولوا 4 6 اكسيتيرا، هذه نسموها جينيراسيون. هاد لا جينيراسيون كيفاش نحسبوها؟ هو المقلوب تاع لو تو دو كرواسونس. معناتها راك حافظ قانون، جبت منه قانون واحد اخر. تو دو جينيراسيون هو 1 sur U، معناتها 1 sur le taux de croissance. كي نروحوا نعوضوا بالاخر باللوا تاع هذا، هنا كان عندك ان على تي، وهنا يولي عندك تي على ان، vu que تي هو لو طون والان هو النومبر دو ديفيزيون. ما فيها حتى فهمك، تحفظ ديريكت. من بعد عندنا واحد اللوا صغيره نحفظوها، ولا بوتيتر يقولوا لنا شنو هي لا دونسيتي سيلولير. اعطيني ولا احسب لي لا دونسيتي سيلولير. لا دونسيتي سيلولير نرمزوا لها ان صغيره. ان صغيره هذه هي النومبر دو ديفيزيون est égal، وشنو هو دونسيتي سيلولير؟ هي ان تاع ان صغيره وشنو هي لا نومبر، هو النومبر دو ديفيزيون est égal 2 puissance n اللي هو النومبر دو ديفيزيون fois n0 اللي هو لو نومبر انيسيال دي بكتيري. يقولوا لك ان توب فيه مثلا اكزومبل فيه 10 puissance 9 بكتيري بار مليلتر. يقول لك من لو توب هذا درنا ديلوسيون. معناتها وشنو هو لو نومبر انيسيال تاع لي بكتيري؟ بون هذه كونسونطراسيون. باغ اكزومبل يقول لك عندك 10 بيسوس 9 بكتيري في التوب هذا، معناتها لو نومبر انيسيال قبل لا ديفيزيون مازال ما درنا لهم والو، ما درنا لهم لي نيتريمون، درنا لهم حتى حاجه. عندك دي بكتيري في ان توب، هذاك هو لو نومبر انيسيال دي بكتيري، لو نومبر الاول تاع لي بكتيري ديالك. ومن بعد
مور ما دير لهم لي نوتريمون والاخر يبداو يديفيزيو لك تما يولي عندك تقدر تحسب ان تو دو كرواسونس، تقدر تحسب حاجه واحده اخرى. ويقول لك هاد لا بكتيري بيان سور عندها ان نومبر دو ديفيزيون، قالت ديفيزا دو بكتيري، تعطيك دو بكتيري في اون سكوند ولا اون فراكسيون دو سكوند. على باليش انا راني نتيري من راسي برك، راني جوست باش نقرب لكم اللوا تفهموها وشنو هما لي شيفر هادو وشنو هما هاد العفايس هادو اللي راهم يعطوهم لنا. المهم رانا عرفنا باللي ان اللي هو لا دونسيتي سيلولار. دوكا نروحو نشوفو وشنو هو لو طون موين دو جينيراسيون. لو طون موين دو جينيراسيون يبان فيه اللوغ ويبان واعر ومعقد، حاجه سهله. اللي هو لو طون موين دو جينيراسيون اللي هو لوغ ان على ان، هذا اللي كنا حسبناها هنايا، موان log n0 اللي يكون مدوهولنا اللي هو لو نومبر انيسيال دي بكتيري على لو طون. شحال عندك انت ليكسبيريونس اللي كديرها 30 سكوند 2 مينوت 3 مينوت سا ديبون على بالي شحال حسب ليكزارسيس فوا log 2. دوك تشوفوا هادو كامل راح نوتيليزيوهم في لي زيكزارسيس ويجيكم دي زيكزارسيس جايحين. انا تاني كانوا خالعيني مي الحمد لله كسرت راسي معاهم وصافا فهمتهم. نروحوا لا دوزيام بارتي تاع لي لوا اللي عندنا. في لا دوزيام بارتي هذا ما على باليش الا كاين في الكتاب باسكو والله ما ضربت طلع عليه، مي جاب لي ربي هذا جبته من ليكزارسيس شغل حفظته هكذا لوا خرجتهم ليكزارسيس 1. نكتب لكم هنا اكزو 1. قال لك احسب لي لا كونسونطراسيون دون ان توب. لا كونسونطراسيون دون ان توب واش دير؟ لازم تكون عندك لا كونسونطراسيون في توب مير. توجور لازم نحوسو توب مير من جبنا لي بكتيري تاعهم، هاد لي بكتيري تاعنا هادي من جبناهم. لا كونسونطراسيون دون ان توب مثلا يقول لك درنا اون ديلوسيون دابري ان توب مير نيميرو 1 ولا ديلوسيون صارت اللي رانا حابين نحسبوا كونسونطراسيون تاع توب مثلا نيميرو مثلا 4 ولا 3 ولا 2 سي با كوا. المهم ان توب نيميرو اكس. واش نديرو حنا نروحو نحسبوا بون بلوتو يكون عندنا كونسونطراسيون باغ اكزومبل 10 بويسونس 8 بكتيري بار ميليلتر، وتكون حسبنا دي تاع التوب حفظوه كيما راهو. دوك نروحوا ليكزارسيس تعرفوا شنو هو. عندنا دي دون ان توب اكس باغ اكزومبل الدي يكون مثلا 10 بويسونس 5، نضربوا هذه في هذه وسي بون رانا جبنا لا كونسونطراسيون دون ان توب اكس اللي مدوه لنا بيان سور ماشي توب مير يعطوه لنا. القانون المشهور اللي جينيرالمون ساهل ونعرفوه هو لا ديلوسيون. لا ديلوسيون سي في انترودوي، معناتها تكون عندك هاوليك توب مير ولا بريباراسيون مير، ندو منها 1 مليلتر 0.5 مليلتر 5 مليلتر 2 لتر 3 لتر ما على باليش. المهم هو لو في انترودوي، معناتها اللي جبناه شحال جبنا من مليلتر ولا من لتر ولا شحال جبنا لو فوليوم اللي نحيناه من لو توب مير ولا من لا بريباراسيون مير، ماشي شرط يكون توب، تقدر تكون اون بريباراسيون. هو الفي توتال. الفي توتال هو الفي اللي كان عندك في التوب من قبل. باغ اكزومبل هنا نكون عندك 5 مليلتر. الفي توتال ماشي هاد 5 مليلتر، ما تنساوش باللي رانا زدنا ال 1 مليلتر الاخر، معناتها الفي توتال ما يوليش 5 مليلتر يولي 6 مليلتر. هنايا كاين بزاف اللي يغلطوا في الفي توتال يروحوا يديروا غير على 5. لا وال 1 بلس 5 هذا هو الفي توتال، وال 1 وحده هو الفي انترودوي. ساهل. فاكتور دو ديليسيون المقلوب نقلبوا الدي اللي هو اف اللي هو فاكتور دو ديليسيون هو 1 سور دي اللي هي ديليسيون. دوكا عندنا دو كونسونطراسيون. يقدر يقولوا لنا اعطيني كونسونطراسيون سيلولير، ويقدر يقول لك اعطيني كونسونطراسيون انيسيال دو توب، معناتها شحال كان عندك لا كونسونطراسيون في التوب مير. في لا كونسونطراسيون سيلولير واش يقول لك لو نومبر موين. هنا واش نكونوا درناه هذيك لا لام دو مالاسيس. المهم ما تسيوش تفهموا شنو هي، دوك نروحوا نلحقوا شنو هي هذيك لا لام دو مالاسيس. يكونوا فيها دي بوتي كارو، دوك نروحوا نشرحوا. ما جينيرالمون يكونوا 20 بوتي كارو هكذا. في هذوك لي 20 بوتي كارو حنا كي نشوفوا بالميكروسكوب يبانوا لنا كبار، يبان لنا ان كادغياج. هذاك الكادغياج نلقاو فيه دي بكتيري. واش نروحوا نديروا؟ نحسبوا في شاك بوتي كارو شحال. هذه لا بارتي براتيك، يعني
اذا كنا في لابو دوك نفهمكم كيفاش نقولوا في ليكزو واش نديرو. كل بوتي كارو نحسبوا باغ اكزومبل في البوتي كارو الاول لقيت 5 ومن بعد لقيت 4 ومن بعد 3 2 5 8 نكتبهم كامل، نحسب شاك بوتي كارو نكتب قدامي حتى نكمل لي 20 بوتي كارو. نجمع شحال لقيت من البكتيري ونقسم على 20، معناتها عندي 20 بوتي كارو. معناه باش نجيب لو نومبر موين معناتها نكتب شحال عندي من بكتيري في شاك بوتي كارو ونقسم على لو نومبر دو بوتي كارو ونحط هنايا هذا هو لو نومبر موين. سي قال لك لو نومبر موين بار بوتي كارو معناتها قال لك جينيرالمون في شاك بوتي كارو يكون عندك مثلا 3 بكتيري 4 بكتيري 5 بكتيري. هنا بلا ما ديروا هاد البلوس بس قال لك شاك بوتي كارو توجور راح تلقاو 3 3 3 3. معناه اذا كان عندك 3 3 3 وانت عندك 20 كارو في كل كارو عندك 3 بكتيري. بلا ما ندير هذه بلا ما ندير 3 3 3 3 3 3 ونقسم sur 20 لا ندير ديريكت 3 بكتيري اللي في شاك بوتي كارو فوا 20 تخرج لك ديريكت. هذا هو لو نومبر موين فوا الفاكتور دو ديليسيون. هذا بيان سور اذا كانت عندك ديليسيون اقلب، اذا كان عندك ديليسيون اقلب لا ديليسيون تعطيك الفاكتور ديالها تقسم على 10 بويسونس موان 5. هذه لا كونسونطراسيون سيلولار. اما اذا كانت عندنا لا كونسونطراسيون انيسيال دو توب سي لو نومبر دو كولوني. هنا لازم هما يعطيك لو نومبر دو كولوني في الوسمو تاعك في يقولوا يكون يعطي لك نومبر دو كولوني في البواط دو بيتري ديالك. بيان سور توجور توتيليزي الفاكتور على الفي انكوبي. باغ اكزومبل نقول لك انا من لي شونتيون مير دينا 1 مليلتر حطيناه في حطيناه في اون بواط دو بيتري خرجوا لنا 40 كولوني. دينا 1 مليلتر خرجت لنا 40 كولوني في البواط دو بيتري. معناتها النومبر دو كولوني 40. الفاكتور راح نكونوا حسبناه ولا مدوه لنا ديريكت ولا خرجناه من ديليسيون على الفي انكوبي اللي هو هذاك الفوليوم اللي نحيناه اللي هو كيما هنا ليكزامبل اللي عطيته لكم 1 مليلتر. هذا ما كانوش عندنا. هاد لا كورب بزاف امبورطونط داير حنا طاحت لنا ما واحد ما يكذبش على ربي بزاف امبورطونط ومام هي هضرت لنا عليها بزاف قالت لنا باللي هاد لا كورب بزاف امبورطونط. هنا واش داروا لو نومبر دو سيلول الالان تاع النومبر دو سيلول على لو طون ديسيناو اون كورب سماوها نقول لكم عفسه حفظوا لي تيتر وحفظوا لا كورب هذه واش حبت تقول باسكو حنا طاحت لنا التيتر وانا وحده ما عرفتوش. بون تيريتو من عندي ما عرف الا تاكسبتيه ولا لا شغل درت لها ابي بري ما درتلاش كورب دو كرواسونس. المهم عندنا في لا كورب دو كرواسونس تاعنا عندك بداو بان نومبر دو بكتيري في ان ميليو هو لو نومبر انيسيال. عندنا قال لك هنا عندك ستابيليزاسيون سموها فاز دو لاتونس. من بعد عندك une augmentation du nombre de cellules سموها phase exponentielle de croissance. من بعد عندك une autre stabilisation اللي هي phase stationnaire. en plus عندنا diminution اللي هي phase de déclin. من بعد هنا في certain moment راح تكون عندك هكا شغل بيك هكا. دوك نهضروا عليها وشنو هي. نجو نفسروا كل وحده واش صرا فيها. phase de latence وشنو هي معناتها u égale à 0. وشنو هو لو طون ولا لو تو دو لو تو موين دو جينيراسيون. شحال عندك لو تو موين دو جينيراسيون؟ 0 معناتها ما عندك حتى جينيراسيون بدات. علاش؟ لا خاطرش لي ميكرو اورغانيزم ولا لي بكتيري ولا لي فيروس سا ديبون لي ميكرو اورغانيزم اللي عندك اللي راك حاطهم في الميليو ديالنا رانا حاطينهم في الميليو ديالنا. هذيك لي بكتيري راهي واش راهي دير؟ راهي تسيي دير اون ادابتاسيون مع لو ميليو. راهي تكتشف لي ميليو هذاك معناتها تاخذ ان طون هكذا بريسي باش تبدا دير لا ديفيزيون. معناتها هنا با دو ديفيزيون سي اون فاز دادابتاسيون دي بكتيري افيك سو ميليو اي ريكونيسونس دي ديفيرون سورس. هنا راهي لا بكتيري درنا اون ريكونيسونس على لي سورس كامل. لا دوزيام بارتي اللي هي فاز اكسبونونسيال دو كرواسونس. فاز اكسبونونسيال دو كرواسونس هنا وشنو لا بكتيري سي بون راهي عرفت لي ديفيرون سورس وراهي دير لك لا ديفيزيون. معناتها لو تو
ولا دو كرواسونس تاعنا راهو او ماكسيموم باسكو لي بكتيري عندها لو ماكس دي نوتريمون راهي توتيليزيهم وراهي تعطيك ان ماكس دو ديفيزيون معناتها سي بور سا لا كورب تطلع او ماكسيموم سي لا فاز دو مولتيبليكاسيون ولا ا ان جينيراسيون بيان سور نوتيليزيو هذا القانون اللي كنا هضرنا عليه من قبيله. Ensuite, عندنا la phase stationnaire. La phase stationnaire, واش يصرا فيها؟ يعاود يولي le taux moyen de génération يعاود يولي للزيرو. علاش؟ راح يكون équilibration بين les cellules qui naissent ou les cellules qui meurent. راح تصرا équilibrement. عندك 2 cellules qui meurent et 2 cellules qui naissent. معناتها 2 moins 2 عندك 0. C'est pour ça تصرا une stabilisation. Donc, le nombre de cellules reste constant. Ensuite, عندنا la phase de déclin. La phase de déclin, الحباطية ديالنا. C'est le meurtre programmé des cellules. معناتها les cellules ديالك c'est bon خلاص عندهم un milieu défavorable. ما عندهم pH مسقم، ما عندهم les nutriments parce que les nutriments soit خلاصوا soit d'autres bactéries كلاتهم. واش يبدا؟ تبدا ما ديرلكش ديفيزيون en plus يبداو يموتوا من لي ديشي هادوك اللي يكونوا توكسيك bien sûr la bactérie. C'est la mort programmée des cellules. C'est un milieu défavorable, عنده un pH acide, trop de déchets ou pas de nutriments. هذا واش يصير. Ensuite عندنا هاد البيك هذه معناتها عندك une petite augmentation بعد تعاود تهبط. هاد لا petite augmentation مناش تصرا certains بكتيري كي تصرا لها كما نقولوا حنا بالعربيه تحلل واش يديروا لي بكتيري الاخرين يوتيليزيو لي بكتيري اللي ماتوا باش يديروا ديفيزيون شغل لا شانس تاعهم الاخرى يوتيليزيو بعضاهم كي يوتيليزيو بعضهم تعاود تجيك اون جينيراسيون هكذا مي ما تكملش باسكو سي ميليو ديفافورابل ديما راح يكون البي اش كتر وراح يكون كتر لي ديشي صافيك مام هذيك هذوك لي كولوني يزيدوا ولا ما نقدروش نسميهم ان كولوني نسميهم جينيراسيون اللي تزيد راح تعاود تولي باسكو توجور قلنا لو ميليو ولا ميليو ديفافورابل. هذا واش يصرى في لا كورب ديالنا. في لو dernier TD اللي هو examen microscopique des bactéries après coloration simple et double coloration خلينا هو coloration هي coloration simple ou double coloration ou la coloration du gram. حنا قتنا البروف احفظوا la morphologie bactérienne مي ما طحتناش مي انا نقول لكم حفظوهم و سا ديبون البروف تاعكم واش يقول لكم. عندنا لا مورفولوجي تاع لي بكتيري عندنا في لا فورم سفيريك. في لا فورم سفيريك عندك اون فورم روند وعندك اون فورم اوفال اللي هي اوفويد و في لا فورم الونجي. هذه لا فورم تاع اون بكتيري. هذه فورم سفيريك و فورم الونجي تاع اون بكتيري. فورم روند مدوره وفورم اوفويد جايه هكا شغل حبابيط. وفي لا فورم الونجي عندك فورم دغوات اللي هي كورت ولا لون ولا ايبي ولا فان ولا عندها لي بو رون ولا لي بو كاري ولا كوكو باسيل ولا فوزيفور. هذه لي فورم دغوات. ولي فورم بارتيكولير تكون فورم انكورفي وعندنا فورم سبيرالي جايه هكذايا. هادوما في الكتاب تحفظوهم ديريكتومون. مود دو غروبمون كيفاش يكونوا لي بكتيري كابابل يكونوا ايزولي معناتها كل بكتيري وحدها في لي فورم سفيريك كيكونوا فورم تاعهم سفيريك. هاد لي فورم كابابل يكونوا ايزولي كابابل يمشوا دو بار دو معناتها ديبلوكوك كابابل يمشوا اون فورم دو بوجي هكذا اون غران دو كافي ولا بار 4 معناتها يمشوا بار 4 اللي هو تيتراد ولا اون اما ولا اون شين يجوا هكا كيما سلسله. هذا مود دو غروبمون في لي فورم سيريك. اما لي فورم دو غروبمون كابابل يكونوا ايزولي كابابل يكونوا ديبلوباسيل ولا اون اما ولا اون شونيت ولا اون باليزاد. هكا نحفظوا برك لي فورم هادو كيما راهم حفيظه. ابري قاتلنا اوسي حفظوا لي لي بكتيري
كيما نقولوا لا ممبران ولا لا باروا تاع لي بكتيري كيفاش تكون غرام بوزيتيف. روحوا الفيغور 1 باج لا باج 91 و لي بكتيري غرام نيجاتيف فيغور 2 الباج 92 اللي موراها ديريكت. حفظوا هذوك لي بكتيري باسكو حنا في الانتيغوغاسيون مدتنا ان تابلو وقاتلنا لي غرام بوزيتيف وشنو هما لي كومبوزون تاعهم ولي غرام نيجاتيف. ماشي شرط شيما مي قاتلنا وشنو هما لي كومبوزون تاع لي غرام بوزيتيف لي كومبوزون تاع لي غرام نيجاتيف. بون ماشي حنايا مي لو جروب اللي جوز معنا قبلنا وقيله. معناتها كاباب تعطي لكم هكا. نروحوا ديريكت للحاجه السهله اللي لازم تحفظوها، ريزوميوها بلا ما تروحوا تقراو تاع الكتاب. عندنا لا كولوراسيون سامبل. لا كولوراسيون سامبل باش نشوفوا لا تاي ولا لا فورم اي لو مود دو ريغروبمون. هاو علاش نستعملوا كولوراسيون سامبل. واش في لا كولوراسيون سامبل اما لي بكتيري نحبوا نستحفظوا عليهم في ليتا فري ولا ليتا توي باش نكونسيرفيو في ليتا توي نكونسيرفيو هذيك لا بكتيري. في ليتا فري معناتها لي جيرم يكونوا لي جيرم سون فيفون موبيل. كيفاش موبيل؟ معناتها نشوفوهم دون تو لي سونس، يزردوا دون تو لي سونس. وكان يكونوا يزردوا في ان سونس واحد ما تقدرش تقول باللي موبيل كابابل الهواء راه يحرك فيها ولا الماء ولا هذاك الميليو اللي راهي فيه. مي اذا شفنا اون بكتيري تزغد في تو لي سونس نقولوا سي اون بكتيري فيفونت. واش نديروا؟ الحاجه الاولى بريباراسيون دو ليتالمون. معناتها نجيبوا لي فروتي تاعنا، نجيبوا ليتالمون ديالنا سوا من كولتور ليكيد سوا من كولتور سوليد، هذه نعرفوها. دوزيامون كولوراسيون افيك ان كولورون فيتال. معناتها كولورون لازم يستحفظ لك على لا بكتيري ما يقتلهاش. ان كولورون فيتال لي هو بلو دو ميثيلين جينيرالمون. كوري سور لا لاميل، نحطوها على لا لاميل. ومن بعد اوبسيرفاسيون ميكروسكوبيك، نديرو اون اوبسيرفاسيون ميكروسكوبيك لا بكتيري. كي نكملوا باش ما تصرالناش كونتاميناسيون، باش ما لا بكتيري تاعنا هذيك ما تخرجش ولا توليش مال كونترولي، اون جيت هذيك لا لاميل اون جيت دون ان باك كونتونون لو دو جافيل باش نقتلوا هذيك لا بكتيري. هذا مكان، هذه ايتاب بزاف امبورطونط باش ما تصرالناش كونتاميناسيون. في ليتا توي بريباراسيون دو ليتالمون كيما في الاول باش دوكا لا بكتيري الي مورت. معناتها لازم نديرو بريباراسيون دو ليتالمون بيان سور من كولتور ليكيد ولا من كولتور سوليد. نديرو اون فيكساسيون بار tuer les bactéries. La fixation معناتها نقتلوا لي بكتيري ونفيكسيوهم على لا لام ديالنا باش soit chimiquement par un alcool 2 ou 3 minutes ou par une méthode physique la chaleur de flamme de bec. إذا لقيت لا فيديو راح نوري لكم كيفاش درنا une fixation la chaleur de bec benzène. Ensuite coloration avec ou la coloration le bleu de méthylène bien sûr. ومن بعد observation microscopique. ومن بعد la préparation conservée. هذيك لا لام نقدروا نكونسيرفيوها باش نوتيليزيوها المرات الجايين. هذا واش فيها لا كولوراسيون سامبل، فيها ايتا فري و ايتا توي. سي بون بوين فينال. نروحوا لا كولوراسيون دوبل ولا كولوراسيون دوبل ولا كولوراسيون دو غرام. بيان سور فيغور 1 فيغور الاولى لا باج 91. الحاجه الاولى سي لا بريباراسيون دي فروتي. شتو كي كنا نحكموا لا لام ونجيبوا نديروا هذاك لو فيزيولوجيك ونجيبوا الياغورت ونبداو نديروا هكا فوق لا لام. هذيك هي لا بريباراسيون دي فروتي. بعد نحطوهم قدام الباك بنزين. من بعد نديروا اون بروميير كولوراسيون بالفيولي دو جانسيان. من بعد بريباراسيون دو ليغول، نحطو فوقها بريباراسيون دو ليغول. ومن بعد نديرو ديكولوراسيون بار l'alcool pendant 30 secondes. نحطو الالكول ونخلوه pendant 30 secondes. لي غرام بوزيتيف يتكولوراو بالبورب ولي غرام نيجاتيف يولو نون كولوري. علاش؟ هذاك الفيولي دو جانسيان يدخل يكولوري لنا لي غرام بلس بالبورب باسكو الحق ديجا ودخل لا باروا. En بعد نديرو une coloration بالفوشين. مور une deuxième coloration الاولى بالفيولي دو جانسيان بعد درنا coloration دو فوشين. الاولى بالبورب معناتها لي غرام بلس بالبورب و لي غرام موان بالروز. هذا واش عندنا في لو تي بي دو كولوراسيون. يبقاو لنا لي زيكزارسيس. جو بريفير نديرهم في اون فيديو واحده اخرى باش نكونوا بلي كونسونطري. بالك هاد لا فيديو كانت شويه طويله
باسكو هضرنا فيها كلش. ان شاء الله تكونوا فهمتوا، يا لو كان شويه انا هذا واش عندي، هذا واش ريفيزيت، هذا واش دخلت به لانتيغون، ان شاء الله نكون خدمت. اذا كانت عندكم كش عفسه زياده تقدروا تبارطاجيوها في لي جروب، خلوا الناس يدوا حسنات معكم. اذا كان عندكم كش عفسه على لا فيديو حطوها لي في لي كومونتير، سوا بوزيتيف ولا نيجاتيف، بوليمون بيان سور، باش هكذا نافونسيو كامل كيف كيف. بيان سور اذا عجبتك في لافان لا فيديو ما تنساش دير جيم وتابوني في لاشين، بوركوا با باش نزيد لكم دي فيديو واحد اخرين. وما تنساوش بيان سور سورتو اون افونس انصامبل.